السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا أهنئكم بمناسبة عيد الفطر المبارك، نقول لكم عيد مبارك سعيد كل عام وأنتم بألف خير، إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والعافية. وعندنا واحد الشرح حنديروه نهار اليوم على كيفية تشغيل اليوتيوب في هواتف شاومي بإغلاق الشاشة. كما راكم تعرفوا اليوتيوب هي منصة للفيديو، يعني كيما التلفزيون ما داروش الميزة تاع تطفي الشاشة ويبقى الفيديو يشتغل باش الناس تبقى تشاهد وتشوف الإعلانات بالطبع. لكن هناك طريقة في هواتف شاومي بالخصوص، لا أدري يعني كاينة في هواتف أخرى ولا ما كانش، ولكن في شاومي كاينة واحد الخاصية خارج تطبيق يوتيوب، يعني وفرها شاومي اللي وفرتها هو الريدمي، تقدر تبقى تشغل اليوتيوب والشاشة طافية. مليح إذا كنت يعني تستعمل موسيقى ولا تستعمل غير الصوت، تحتاج غير الصوت وماكش محتاج الشاشة باش تحافظ على البطارية. كما راكم تشوفوا دوكا. وقبل ما نفوتوا للشرح يرجى الاشتراك في القناة تاع أصدقاء البرية بالضغط هنا على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل هنا والاستمرار. كما راكم تشوفوا لو كان نشغلوا واحد الفيديو ونشوفوا كي نغلقوا الشاشة يتغلق ولا لا. كما راكم تشوفوا دوكا نزيدو شوية الصوت، كي نغلقوا الشاشة كما راكم تشوفوا كي غلقنا الشاشة حبس الفيديو. دوكا نروحوا للإعداد، نخرجوا واحد الخاصية هي اللي تمكننا باش نروح للإعدادات ونهبطوا هنا لتحت كما راكم تشوفوا، ونروحوا للميزات الخاصة كما راكم تشوفوا الميزات الخاصة، ونروحوا شريط جانبي كما راكم تشوفوا شريط جانبي. هنا نقوم بإظهار دائما إذا حبينا نديرو إظهار دائما ولا حبينا نديرو إظهار أثناء تشغيل الفيديو، نديرو أثناء تشغيل الفيديو. وهنا تخير التطبيقات اللي حاب تبين فيهم هذه الخاصية. كما هنا خيرت يوتيوب وإنستغرام والآخر هكذا. الشريط الجانبي يظهر كي نشغلو اليوتيوب. نعاود دوكا نروحو لليوتيوب. هنا كما راكم تشوفوا ظهر لنا واحد الشريط الجانبي، هنا نقوم بالسحب للداخل كما راكم تشوفوا فيه عدة خيارات، من بين الخيارات هو الخيار هذا اللي إيقاف تشغيل صوت الفيديو مع إيقاف تشغيل الشاشة كما راكم تشوفوا. الآن نروحو نشغلو الفيديو كما راكم تشوفوا، كما راكم تشوفوا شغلنا الفيديو، ونروحو الآن بسحب هذا الشريط والضغط على يا دين امك. كما راكم تشوفوا الآن نروحوا للشريط هذا، نقوموا بسحب الشريط ونضغطوا على هذا الخيار. كما راكم تسمعوا الفيديو مازال يشتغل. الصوت موجود. الفيديو لا زال يشتغل. نديرو مقطع فيه موسيقى. درنا مقطع فيه موسيقى، نروحو هنا تشوفوا موسيقى مازالت تمشي. فيديو يمشي. مازال يشتغل. كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وإذا عجبتكم الفكرة ديروا j'aime من هنا وكتبوا التعليق نتاعكم هنا في الأسفل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.